سائل يقول: تزوجت امرأة وكلما أخذتها لزيارة أهلها طلب مني والدها مالا، الله الله الله، حتى يأذن لها بالخروج من البيت، ويقول لي: هذا عرفنا وعليك احترام العرف، فهل هذا صحيح؟ هذا عرف باطل، وهذا عرف مبني على الخدع، وهذا كذب، وهذا لا يليق، وهذا رجل أو مريض ولا ماهوش في عقله. مالا انت تانك شد له بنته في دارك وما تخليهاش تروح تزور باباها، ونهار يجي يزورها قول له احنا العادة نتاعنا باش تشوف بنتك حط مليون، هذه هي العادة، لازم تحترم العادة. هكذا كل واحد يختار عادة من عنده ويولي يدبر في دراهم بهذا الطفلة. حسبنا الله ونعم الوكيل. وين هذا؟ هذا كاريه قال باش نرد لك مرتك، عرب لي راجل او متوحش مرته، باش نرد لك مرتك اعطيني دراهم. ما لا انا ننصحك شدها عندك، ما تديها تزور ماليها، خليهم حتى يتوحشوها، نهار يجي باباها يزورها قول له احنا العادة تاعنا تحط مليون باش تشوف بنتك، مليون لراسه، مليون هو ومرته مليون، خواتاتها مليون مليون، خاوتها، هكذا دخل دراهم. الله يهديكم، الله يهديكم رايحين. يعني ومن بعد غدوه الراجل هذا يزعف ويروح يطلق الطفلة، ومن بعد يولي بابا يقول لك روح حقرها وظلمها، انت اللي طلقت بنتك، اتقي الله. جا يدي مرته اعطي له مرته، زيد له دراهم انت من عندك كاع، اهدي له cadeau حق ما جا يديها.